السلام عليكم ومرحبا بكم فيديو جديد على قناتي وقناتكم إلهام شانيل. نتمنى تكونوا كاملين على خير وبخير ان شاء الله وانتم كتشوفوا هذا الفيديو هذا وبصحة جيدة لكم ولوالديكم والعزيز عليكم. نهار جديد، فيديو جديد، موضوع جديد. نتمنى تكونوا ان شاء الله مستفيدين من هذا الفيديو هذا وتستافدوا ان شاء الله يا ربي الحبيب. الفيديو ديال اليوم غادي نهضروا فيه على واحد المشكل اللي كنعانيو منه، وخصوصا في هذا الفصل المقبل ان شاء الله يا رب. بسم الله، نبداو على بركه الله باش ما نطولش عليكم في الفيديو. الموضوع ديالنا اليوم هو الكحه، يعني اللي كتكون سواء عند الكبار او عند الصغار، وكذلك الالتهاب ديال الحلق اللي كيكون عند الكبار. يعني هذا المشكل هذا ان شاء الله يا ربي الحبيب غادي نعطيكم الدواء ديالو، وان شاء الله يا ربي نتمنى تبعوا التعليمات اللي كنعطيكم، وان شاء الله ما يكون غير الخير. بالنسبه اليوم الموضوع ديال الفيديو ديالنا كيف ما قلت لكم ديالنا هو الكحه عند الكبار وعند الصغار، وكذلك الالتهاب ديال الحلق وديال ديال القصبات الهوائيه ملي كيكون فيهم الالتهاب. نبداو على بركة الله بأبيكسول ديال الأطفال. هذا يعني دواء مستخلص من يعني مواد طبيعية، المكونات ديالو طبيعية أيضا. كيتميز بواحد الحاجة اللي هي زوينة من الطبيعة، يعني الصمغ ديال النحل، وكذلك الإنيكاسيا. يعني الدواء هذا كيرطب الحنجرة وكيهدئ القصبات الهوائية، كينقي لكم الصدر ديال الأطفال ديالكم اللي كتكون عندهم الصدر معمر بالريح. هذا إن شاء الله راه زويون، وبالخلاصة ديال الفراولة، يعني بالمذاق ديال الفراولة باش ياكلوا لكم الدراري الصغار. يعني باش يقدروا يشربوه ويعجبهم المذاق ديالهم. هذا هو علاش دايرينه بالفراولة. بالنسبة لواحد الحاجة عافاكم، اللي عنده الحساسية من هاد المستخلصات هادو ما يمكنش ياخدو. يعني مثلا عنده الطفل ديالو يعني ضروري كيكون عنده الحساسية من الفراولة، يعني راه غادي دير له الحكة في الجلد ديالو لأن عنده الحساسية. هادشي اللي بغيت نقول لكم على هاد ابيكسول ديال الدراري الصغار. ندوزو ان شاء الله الابيكسول ديال الناس الكبار. هذا حتى هو كذلك نفس المستخلصات اللي في هاد الابيكسول ديال الدراري الصغار كاينه في هاد الابيكسول ديال الناس الكبار. حتى هو كيتكون من الصمغ ديال النحل، وكيتكون كذلك من الإكيناسيا. الخصائص ديالو كلها طبيعية، المكونات ديالو طبيعية. هاد الدواء هذا مستخلص 100% فقط من الطبيعة، المكونات ديالو كيف ما قلت لكم 100% طبيعية. يمكن يستخدموه النساء، يعني النساء، الرجال، شيوخ، ضروري. هذا دواء واعر كيهدئ القصبات الهوائية، كيرطب الحنجرة، كينقي الصدر من الريح اللي كيكون الانسان شربو، مثلا سواء يعني في الزنقة ولا ضربك الريح ولا هكا. هذا ان شاء الله راه كيصلح لهذا المشكل هذا. سمحوا لي عافاكم على الصداع اللي عندي في الدار. هذا بالمذاق ديال الفراولة، وهذا بالمذاق ديال التفاح، يعني الناس كبارين بالمذاق ديال التفاح. ندوزو لهاد ابيكسول كومبريمي. هادو اقراص يعني على شكل بحال الحلوى، حتى هما كيهدؤوا القصبات الهوائيه، وهادو فيهم واحد الميزه زايده على السيرون ديال الابيكسول ديال الكبار وديال الصغار. هذا كيحيد بحه ديال الحلق، كتاخد ابيكسول. يعني هاد ابيكسول هذا راه المكونات ديالو كذلك طبيعيه بدون سكر، يعني باصحاب السكر يمكن لكم تستعملوه لانه سون سكر، راه هي تحت مكتوبه بدون سكر. المكونات ديالو طبيعيه 100%، والمكونات يعني من خلاصات ديال الطبيعه. كيتكون من
من البروبوليس ومن الكاليبتوس ومن الفيتامين سي. هاد المواد هادو كلها طبيعية كيف ما كنعرفوا ومتواجدة فقط في الطبيعة. لذلك يعني هاد الدواء هذا، هاد المجموعة كاملة فقط من الطبيعة. بالنسبة للمذاق ديالو، يعني اللوغو ديالو ديال الأورانج والحامض، يعني ديال البرتقال والليمون. هادو هما الخصائص ديالو. كيف ما قلت لكم، بالنسبة للسكر ما فيهش، يعني ممكن أنكم تستعملوه لأصحاب السكر. وأهم يعني حاجة كيس كي كتساعد عليها هاد المجموعة هادي، هو أنك تقوي المناعة ديال سواء الطفل سواء ديال الناس الكبارين. هاد المكونات راهم غزالين. بالنسبة للي عنده مشكل ديال البحة ديال الحلق ديالو مريض، عنده الريح معمر له في الصدر ديالو، هاد الدواء هذا راه رحمة سيدي ربي، بمكونات اللي هما طبيعيين، ما تخافوا من حتى شي حاجة. هانتوما بالنسبة للطريقة ديال الاستعمال ديالو والنصائح ديال الاستعمال. الأطفال أقل من 4 سنوات تعطيوهم معلقة صغيرة وحدة 3 المرات إلى 4 المرات في اليوم. من 4 سنوات إلى 12 سنة معلقة كبيرة وحدة، يعني 3 المرات إلى 4 المرات في اليوم. الاحتياطات ديال الاستعمال: لا ينصح استعمال هذه عند أشخاص ذوي حساسية لمستخلصات خلية النحل أو يعني الفريز. يعني قد يحتوي المحلول على رواسب ناتجة عن طبيعة مكوناته دون المس بجودة أو فعاليته. يحتفظ في مكان بارد، يعني بعيد على الحرارة، ويستهلك في مدة لا تتجاوز يعني الشهر بعد فتحه. ويعني يوضع بعيد عن الأطفال، يعني عن الأطفال بصفة نهائية. ضروري كتحركوا قبل الاستعمال. هذا مكمل غذائي ليس بدواء، يعني ليس بدواء، هذا ماشي دواء، هذا مكمل غذائي. وكذلك يعني علاج طبيعي يمكن لك تعطيه لولدك أو لا الناس الكبار أو لا يعني الناس عاديين، يعني السن عادي، يمكن يتعطى لهم بكل ارتياحية على الصحة ديالهم. وكذلك بالنسبة للطريقة ديال الاستعمال للكبار، كتستعمل معلقة كبيرة وحدة 3 المرات في اليوم إلى 4 المرات في اليوم. بالنسبة هادو الكبار، يعني الكبار كيتستعملوا معلقة كبيرة يعني 3 المرات حتى 4 المرات في النهار، كل نهار. هذه بالنسبة للكبار، ها هي ديال الكبار هذا. أما بالنسبة لأبيكسول كومبريمي، هذا كيتخاد على شكل يعني حلوى، كتاخديها من البوطة ديالها. نوريكم، هانتوما كيف ما كتشوفوا كتجي على شكل حلوى، كتخاد على شكل حلوى. يعني على يعني الطريقة ديالها أقراص للمص. كتعالج كيف ما قلت لكم الالتهاب ديال الحلق والبحة ديال الحلق ملي كيكون الصوت مجرح ولا الصوت مبحاح. هذه كتخاد 3 المرات بعد كل وجبة. هاد الدواء هذا اللي عطيتكم كتاخدوه مور الماكلة ماشي قبل الماكلة، يعني قبل الفطور وقبل مور عفوا سمحوا لي، مور الفطور ومور الغداء ومور العشاء. وإذا يعني كانت الحالة يعني حرجة، كتعطيه للشخص 4 المرات في النهار، يعني كتزيد مرة واحدة بدون وجبة. هذا هو الفيديو ديالنا. نتمنى نكون ان شاء الله كنت مفيدة لكم في هذه الحلقة ديال اليوم. اذا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا جيم وتابوناو في لاشين وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ديالنا. واذا عجبكم الفيديو ما تنساوش تخليو شي تعليق بحالكم وتخليو لي الموضوع ديال الفيديو الجاي اللي بغيت نهضر عليه.